خلال هذه المباراة، وكذلك مراد محمد والمنذر العلوي، حسن عبد الكريم ومامادو سورو. مباراة مهمة لكلا الفريقين. طبعا الكرخ من أجل تحقيق انتصار جديد ومن أجل الفوز بقيمة الانتصارات التي تحقق على الفرق الكبار عندما يحقق انتصار من خلال هذه الأمسية. هنا المدرب حيدر عبيد مدرب فريق الزوراء، بالمقابل الزوراء والأمل لدى الزوراء، الفريق الذي يلعب من خلال هذه المباراة وعينه على النقاط الثلاث، وينتظر فريق الشرطة أن يتعثر أمام نفط البصرة، وفريق الشرطة الذي هو عازما بكل تأكيد أن يحقق انتصار من كل مباراة ليصل إلى لقب الدوري وهو قريب جدا. هنا المدرب أحمد عبد الجبار مدرب فريق الكرخ. كرخ من خلال هذه المباراة يدخل بمحمد شاكر، مجتبى صالح، عمر نوري، وحسن خالد، أنس النوادر، وكريست علي قاسم، صهيب رعد، جعفر عبيس، بنيامين أكورد، وإفياني إيزي. تشكيلة الفريقين لمباراة اليوم: طاقم تحكيم المباراة بقيادة يوسف سعيد وأمير داود ومقداد عقيل، حكم المساعد الثاني. هنا كرة خطيرة داخل منطقة الجزاء لفريق الكرخ، ولكن الكرة تبعد بعد ذلك. تبقى الكرة أنس النوادر إلى خارج أرضية الملعب. حامد طالب طبعا الحكم الرابع، ولدينا حكام الفار سالم عامر وياسر هاشم. ركلة ركنية، كرخ مركز 16 ب40 نقطة، زوراء الترتيب الثاني ب74 نقطة. هنا التسديدة ولكنها وصلت لحارس المرمى علي فيصل. هنا مجتبى صالح صاحب التسديدة الأخيرة، شوف كيف تقدم، هيئ الكرة ومن ثم التصويب، وحارس المرمى على دفعتين حصل الكرة. زوراء على اليسار، كرخ على اليمين. بداية المباراة. هناك مباراة تقام بنفس التوقيت اللي هي مباراة نفط البصرة والشرطة في ملعب الفيحاء هناك في البصرة الحبيبة. كرة للمنذر العلوي، كلارينز في الوسط، أمير لسجاد، تنقل للأمام لحسن عبد الكريم هداف الفريق برفقة إبراهيم توميو. لكل لاعب 8 أهداف. توميو على دكة البدلاء. هنا حسن خالد، ضربة الركنية محمد شاكر حارس المرمى. كرة تنفذ، ابعاد من محمد شاكر، وصلت لمصطفى ناظم، تقطع الكرة بشكل ممتاز عن طريق كريست. تمرير ايزي، هداف الفريق ب 11 هدف مع اللاعب بنيامين أكور، لكل لاعب 11 هدف. كرة وصلت فيها عودة إلى الخلف، مامادو، كرة تقطع، منذر العلوي يحاول أن يصوب، يحاول أن يمر بلمسة لمامادو، ولكن الكرة بعد ذلك تبعد الآن. كرة ملعوبة، إفياني إيزي لجعفر عبيس، 3 أهداف هذا الموسم. كرة بعد ذلك تقطع إلى خارج أرضية الملعب إلى ركلة ركنية. هذا مامادو سورو، 3 أهداف هذا الموسم. كرة التي تقطع من أمام حسن خالد مدافع فريق الكرخ. ركنية الآن للكرخ،
صافرة، ولدينا خطأ. حكم اللقاء يوسف سعيد. بداية المباراة لغاية الآن مباراة ما فيها خطورة على المرميين. كرة تنفذ الآن. طالب بخطأ. كرة تقطع. بعد ذلك لعمر نوري. تمرير الكرة إيفياني. عمر كابتن. هدف واحد هذا الموسم لعمر، مدافع فريق الكرخ. كرة وصلت. محمد شاكر. كرة بعد ذلك تبعد الآن. سجاد محمد في عودة للخلف. هارون الزبيدي لديه طبعا هدف هذا الموسم، مدافع فريق الزوراء. كرة تنفذ. الزوراء عالية. مامادو يحاول. وصلت لحسن عبد الكريم. زوراء محاولة مستمرة. سجاد حاول أن يمر. كلارنس. هارون دافع الزوراء لكلارنس. كرة بعد ذلك مراد. هارون. حسن. كرة وصلت لصهيب. بنيامين. هنا بنيامين 11 هدف، 8 مع الكرخ و3 مع فريق ديالا عندما كان يلعب بفريق ديالا قبل الانتقال لفريق الكرخ. كرة ملعوبة الآن تبعد. تبقى المحاولة. ابعاد للكرة. إفياني يحاول أن يمر ويتقدم. بعد ذلك التمرير. صهيب للكرخ. المحاولة مستمرة. تمرير أنس. نوادر تقطع. كريست. 3 أهداف لكريست مع فريق الكرخ. كرة لأنس. عرضية ممتازة عالية. ضربة رأسية ولكنها مرت إلى خارج أرضية الملعب. كرة مرت إلى خارج أرضية الملعب. شوف الكرة العرضية الممتازة التي كانت عن طريق أنس النوادر، وبعد ذلك الضربة الرأسية من إفياني إيزي مرت إلى ركلة مرمى. هنا التمرير لهارون. توجيهات مستمرة من قبل أحمد عبد الجبار، وبالمقابل حيدر عبيد مدربي الفريقين. فريق الكرخ اللي خلاص ضمن البقاء والتواجد، لكن يتطلع إلى موسم أفضل اللي هو الموسم القادم بأن تكون أموره أفضل. فريق الكرخ واحد من الفرق كذلك التي قدمت أسماء ولاعبين في دورينا، وبالتالي يمن النفس في الموسم القادم أن تكون الأمور مغايرة للكناري. حالة تسلل. أمير داود الحكم المساعد الأول. شوف الإعادة. منذر العلوي اللي كان متسللا بالكرة من اللقطة الأولى. بعد ذلك الكرة وصلت لأنس النوادر.
تمرير الآن. لقاء المرحلة الأولى انتهى لمصلحة الزوراء بهدفين مقابل هدف واحد. كان اللقاء في الجولة الثانية من المرحلة الأولى. في يوم سجل إبراهيم غازي الهدفين لمصلحة فريق الزوراء، لاعب الذي انتقل لفريق دهوك. سجل للكرخ لاعب وقاع رمضان. كرة بجهة اليسار، أنور لكلارينس، بعد ذلك وصلت لأمير، ترسل الأمام، مرت إلى خارج أرضية الملعب. هنا أنس النوادر، أحمد عبد الجبار يريد بكل تأكيد يعني عندما يلعب على ملعبه يريد الرد لمباراة المرحلة الأولى، يريد أن يحقق انتصار عندما يأتي أمام فريق الزوراء بكل تأكيد ذو قيمة كبيرة. عندما تحقق انتصار أمام فريق يمتلك من الألقاب، يمتلك من الأسماء، يمتلك من التاريخ كذلك اللي هو فريق الزوراء. أحمد عبد الجبار واحد من الأسماء التي كذلك مثلت فريق الزوراء، لاعب كان في خط الوسط، كل يعلم كان يلقب بالألماني، واحد من الأسماء المميزة بكرة القدم التي مثلت منتخباتنا الوطنية العراقية كذلك. والآن مع فريق الكرخ يقدم نفسه بصورة مميزة كمدرب كذلك. مراد، كلارينس، كرة إلى خارج أرضية الملعب إلى تماس. هنا مجتبى مدافع فريق الكرخ، تعادل بدون أهداف لغاية الآن. مامادو يحاول والكرة بعد ذلك تبعد. مصطفى ناظم، أنور، طرخات، منذر، العلوي يحاول العلوي تمرير الكرة، أنور، سجاد، عالية خطيرة، جول، الله، هدف للنوارس، هدف للنوارس عن طريق مراد يسجل أول أهداف المباراة بكرة رأسية جميلة، يتابع الكرة ويودع الكرة داخل الشباك ليتقدم الزوراء بأول أهداف المباراة. في الدقيقة 14 مراد محمد سجل هدف الثالث من خلال هذا الموسم بهدف جميل بكرة رأسية جميلة، تابع الكرة صح وحط الكرة صح بعد الكرة العكسية التي كانت عرضية من قبل سجاد على الطاير، ومباشرة على الطاير بضربة رأسية ليتقدم الزوراء، ليتمكن الزوراء هز الشباك وتقدم بأول أهداف المباراة. جول للزوراء مقابل لا شيء لفريق الكرخ، هدف مقابل لا شيء. مراد محمد يأتي بالمراد لمصلحة الزوراء هنا في ملعب الساحر أحمد راضي رحمه الله. إذن مراد يتقدم، مراد يغير النتيجة، مراد هز الشباك ويغير من واقع المباراة ويكسر حالة التعادل التي كانت حاضرة من خلال هذا اللقاء. هل يتعادل الكرخ؟ هل يعود قادر على العودة بعناصره، بالأسماء، بلاعبيه المحترفين؟ ممكن الكرخ هل يعود سريعا أو يتأخر بالرد، أو ربما الزوراء يفعلها ويسجل الهدف الثاني ليتقدم؟ ننتظر ونتابع. صافرة، خطأ لسجاد، لاعب الواضح في الصورة اللي صنع الهدف الوحيد في المباراة لغاية الآن.
هجوم للزوراء. سجاد يحاول الآن لحسن عبد الكريم، واحد من الأسماء بكل تأكيد يعني حسن عبد الكريم الأيام الجميلة التي قضاها مع فريق الكرخ عندما كان يقدم أفضل ما لديه مع الكناري. كرة ملعوبة، مصطفى ناظم، أمير، تمرير الكرة، محاولة مستمرة، صافرة وخطأ لهارون. هنا هارون بينما هنا جعفر عبيس. الصافرة والخطأ، ركلة حرة مباشرة. هنا مراد صاحب الهدف الوحيد في المباراة لغاية الآن، بينما هنا حسن عبد الكريم 8 أهداف هذا الموسم. الزوراء يحاول الوصول لهدف ثاني، الكرة تنفذ باتجاه المرمى ولكنها وصلت لمحمد شاكر. دقيقة 18 تقدم لفريق الزوراء بهدف عن طريق مراد محمد في الدقيقة 14. منذر العلوي، هنا كريست، رمية تماس، كرة تنفذ، مامادو تبعد من أمامه إلى تماس أخرى لمصلحة فريق الزوراء. هنا مامادو 3 أهداف، بينما كاظم رعد. يعني تتحدث عن المدافعين سجاد وكاظم رعد، مصطفى ناظم، هارون، أنور، هذه الأسماء مدافعي فريق الزوراء. كذلك ميثم جبار، علي كاظم. هناك من المدافعين سجلوا مع فريق الزوراء، هناك من المدافعين الأسماء التي حضرت على مستوى التسجيل، يعني ميثم جبار، علي كاظم، هارون، كذلك كاظم رعد. هنا جماهير الزوراء، جمهور الزوراء طرب، اي والله ممتع ممتع. جمهور الزوراء ممتع جدا وجميل على المدرجات بألوانه، بالرايات، بالأهازيج، طرب على المدرجات عندما تكون المباراة للزوراء. نشاهد هناك على المدرجات لوحات جميلة بالنسبة لجماهير الزوراء. هكذا عودتنا جماهير الزوراء في كل المباريات في كل المناسبات. بينما هنا الكرخ يحاول أن يتعادل. الله، إيزي إيفياني إيزي يتعادل بكرة قوية صاروخية. هداف الفريق سجل للكناري، تعادل الكناري. شوف المرور الأول، شوف المرور الثاني. الله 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 على كرة إيفياني، الله على كرة إيزي، حطها في الزاوية، حطها في القائم البعيد، لا علي فيصل ولا غيره. كرة قوية، وبالتالي يتعادل الكناري، يتعادل الكرخ عن طريق إيفياني إيزي هداف الفريق ليصل للهدف 12. يتعادل بهدف بصاروخ، بكرة كانت قوية تعادل فيها في الدقيقة 19. هدف مقابل هدف الآن، هدف التعادل من الهداف. حلوة المباراة، فيها هدفين لغاية الآن. كرة ملعوبة للزوراء، صافرة ولدينا خطأ.
أهداف جميلة سجلت في المباراة. هنا أنس النوادر يرتكب خطأ للمنذر العلوي. كرة وصلت سجاد محمد فاضل، يعود لهارون، ضربة رأسية والإبعاد. هجوم الآن، مطالبة بخطأ من قبل علي قاسم حكم المباراة. يوسف سعيد أشار لاستمرار اللعب، تبقى الكرة وتبقى المحاولة، تعود لمصطفى ناظم. كلارنس، أمير، فياض، كرة مقطوعة لصهيب. كريست يحاول تمرير الكرة، وصلت مراد يحاول. زوراء في عودة لكلارنس، تغيير اتجاه اللعب ولكن تقطع عن طريق مجتبى. تمرير علي قاسم، تمرير الكرة لمجتبى. كرخ، محاولة مستمرة في الوسط، تقدم بالكرة. صافرة وخطأ، ركلة حرة مباشرة لمصلحة فريق الكرخ. هنا حكم المباراة يوسف سعيد، وبالتالي الخطأ لعلي قاسم. ضربة حرة مباشرة. مصطفى ناظم القائد، مدافع فريق الزوراء، مجتبى بإرسال الكرة. وصلت لحسن عبد الكريم، تقطع الآن. صهيب حاول أن يتقدم، مرور ممتاز، عرضية عالية الكرة. جعفر يحاول الآن بينه وبين أنور، عودة للنوادر. إيفياني، صهيب، محاولة مستمرة لجعفر. أنس، نوادر، ممكن عرضية للكرخ، وصلت لعلي قاسم. في عودة لكريس. كابتن عمر نوري، أنس النوادر، تمرير الكرة. بعد ذلك تنقل من حسن خالد. علي قاسم، إيفياني إيزي، تمرير الهجوم، خطيرة من بنيامين، ولكن الكرة تقطع الآن. حكم المباراة يقول بأن هناك لبسة يد وصافرة وخطأ، ركلة حرة مباشرة. شوف الإعادة، حكم المباراة، وبالتالي خطأ لمصلحة الكرخ في مكان. شوف هنا المطالبة بلمسة يد أولى وبلمسة يد ثانية من قبل بنيامين أكور صاحب ال11 هدف. خطأ قريب من خط منطقة الجزاء، خطأ في مكان لمصلحة فريق الكرخ. بدأ فريق الكرخ الضغط الواضح من أجل الوصول لهدف ثاني. هنا المدرب أحمد عبد الجبار. شوف الإعادة، هذه الكرة الأولى وهنا الكرة الثانية كانت عن طريق نفس اللاعب. طالب بلمسة يد أولى وثانية. حكم المباراة احتسب الأولى، وبالتالي ركلة حرة مباشرة، كذلك فيها خطورة على مرمى الزوراء على اعتبار أنها قريبة جدا، وممكن فريق الكرخ بهذه الكرة. ننتظر ونتابع. 25 دقيقة مرت، تعادل
بهدف مقابل هدف. بدأ الزوراء عن طريق مراد محمد في الدقيقة 14، وتعادل فريق الكرخ عن طريق إيفياني إيزي في الدقيقة 19. لقاء لحساب الجولة 36 دورينا دوري نجوم العراق لكرة القدم لموسم 2024-2025. الجولات الأخيرة من دورينا قريب حسن خالد وعمر. حكم المباراة يعود إلى الفار، يستدعى من قبل سالم عامر. حكم المباراة يوسف سعيد سيتابع اللقطة ويتابع الحالة، وبالتالي لمسة اليد. قرار لحكم المباراة غرفة الفار سالم عامر وياسر هاشم. استدعاء لحكم المباراة لمشاهدة اللقطة هذه الأولى التي كانت بمرور من بنيامين. حكم المباراة هنا احتسب خطأ، احتسب هنا خطأ خارج منطقة الجزاء لوجود ركلة حرة مباشرة. الآن يعود ويشاهد اللقطة. ننتظر القرار الأخير لحكم المباراة يوسف سعيد. شوف التمريرة التي كانت من إيفياني إيزي، لاعب ممتاز هداف الفريق الآن هو ب 12 هدف، وفي الترتيب الثاني بنيامين ب 11 هدف. ولكن بنيامين الأهداف التي سجلها مع فريق الكرخ 8، 3 عندما كان مع فريق ديالى. هنا الإعادة واللقطة، وبالتالي يوسف سعيد خلص أعتقد اتخذ القرار. حكم المباراة هل يوجد تغيير؟ هو احتسب الخطأ، هل يبقى على احتساب الخطأ بطاقة؟ إذن صفراء لا توجد مباشرة. شوف الحمراء، الحمراء بطاقة حمراء. إذن يطرد هارون، يطرد هارون. طرد في الدقيقة 30 لمدافع الزوراء هارون الزبيدي، يطرد الآن. تلغى البطاقة الصفراء وتشهر الحمراء مباشرة، بينما هنا بطاقة صفراء لحسن عبد الكريم، بطاقة صفراء لحسن عبد الكريم. حيدر عبيد وهشام محمد مدرب والمساعد. شوف هذه الكرة وهذه الإعادة. حكم المباراة هنا احتسب الخطأ، وبعد العودة للفار ألغى البطاقة الصفراء وأشهر الحمراء مباشرة لمدافع الزوراء هارون الزبيدي. سيكمل المباراة ناقص العدد. هارون يترك المباراة بداعي البطاقة الحمراء. هنا حارس المرمى علي فيصل، ولدينا خطأ في مكان خطير لمصلحة الكرخ. عمر نوري على التنفيذ، هذه خطيرة وممكن من خلالها لمصلحة الكرخ، والكرة اصطدت بالقائم الأيسر وتحولت إلى ركلة مرمى.
حلوة لعمر، محاولة ممتازة على القائم البعيد، ولكن القائم الأيسر يتدخل والكرة إلى خارج أرضية الملعب، تحولت إلى ركلة مرمى. شوف القائد، شوف الكابتن بخبرة السنين يضع الكرة في المكان المناسب لولا القائم ومع محاولة حارس المرمى، وبالتالي الكرة كانت خطيرة لمصلحة الكرخ وكان ممكن أن يتقدم بهدف ثاني. الكرة ملعوبة الآن، إبعاد من كريست. كرخ يحاول، هل يستغل النقص العددي؟ تقطع الآن، صافرة وخطأ على مجتبى. خطأ لحسن عبد الكريم، ضربة حرة مباشرة. شوف الإعادة، وبالتالي الخطأ لحسن عبد الكريم. هنا مجتبى المدافع، بالسلامة لحسن. مباراة مستمرة بالتعادل بهدف مقابل هدف. نذكر بأنه الزوراء حالة طرد في الدقيقة 30. هذه جماهير الزوراء. يتلقى العلاج حسن عبد الكريم، بطاقة صفراء اعتقد لمجتبى. هنا الإعادة لكرة الهدف الأول الجميل لمصلحة الزوراء عن طريق مراد، وكذلك هدف التعادل كان جميل لمصلحة فريق الكرخ لإيفياني إيزي. شوف النقلة من أنور طرخات، وبعد ذلك على الطاير من سجاد، وبالرأس مباشرة إلى داخل الشباك من مراد. كان هدف التقدم لمصلحة الزوراء. كرة للمنذر العلوي، يحاول الآن إبعاد من عمر. كريست، مجتبى، مصطفى، سجاد. تنقل الكرة، تبقى المحاولة لمصلحة الزوراء ولكنها طالت إلى خارج أرضية الملعب، تحولت إلى ركلة مرمى. هنا سجاد المدافع اللي دائما ما يتقدم بالكرات التي يهاجم فيها فريق الزوراء. الآن بعد الطرد لهارون لا أعتقد بأنه سيتقدم كثيرا. لدينا تغييرات الآن، حسين، فلاح وميثم جبار. التغييرات القادمة لفريق الزوراء للمدرب حيدر عبيد. عمر نوري لمجتبى. كريست، كرخ، محاولة تمرير. صهيب لمجتبى، لصهيب، هذه خطيرة داخل منطقة الجزاء. المحاولة مستمرة، تبقى المحاولة، ضغط على حامل الكرة، تعود لكريست، تنقل وترسل عالية، خطيرة، محاولة مستمرة وتسديد الكرة. حالة تسلل، حالة تسلل، هدف يلغى. حكم المساعد الثاني مقداد عقيل. هذا ايزي الخطير. شوف الكرة الأولى اصطدت بجعفر عبيس، ولدينا حالة تسلل، وبعد ذلك هنا التغييرات. خروج لأمير، دخول حسين فلاح. ميثم جبار كذلك يشارك بديلا لمراد. تغييرات تأتي بعد الطرد. هنا ميثم مدافع ممتاز،
مع فريق الزوراء، يقدم أفضل ما لديه من خلال المواسم الأخيرة في دورينا، واحد من الأسماء، واحد من المدافعين المميزين في دورينا. خطأ لمامادو، ركلة حرة مباشرة. شوف عمر نوري يرتقي، وبالتالي خطأ لمصلحة الزوراء. حسن عبد الكريم على التنفيذ، قريب منك كلارنس، هنا قوقية، كرة تنفذ باتجاه المرمى. الله، حلوة من حسن عبد الكريم، كرة باتجاه المرمى ولكنها مرت إلى خارج أرضية الملعب. شوف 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 شوف، الله الله، حلوة حلوة من قوقية، حلوة من حسن عبد الكريم، ولكنها كانت قريبة وكانت خطيرة لمصلحة الزوراء، مرت بجوار القائم الأيسر إلى خارج أرضية الملعب إلى ركلة مرمى. بنيامين، مجتبى، تمرير، صهيب، يحاول صهيب، كريست، علي قاسم، ميثم جبار أقرب للكرة، تمريرة بعد ذلك منذر العلوي، كرة مقطوعة، أنس النوادر، إيزي عالية ترسل للأمام، وتابع عن طريق بنيامين، كرخ، المحاولة مستمرة، كرة فيها عودة لمجتبى، صهيب، حسن، كريست، عمر نوري، تمرير الكرة، نقلات مدافعي فريق الكرخ، بالتالي هنا هجوم لمصلحة الزوراء، تقطع الكرة من عمر، جهة اليمين، ايزي يحاول الآن، لف ودوران، سيطر على كرته، عودة بالكرة إلى الخلف، تمرير الآن، أمامية الكرة، حسن عبد الكريم، أنس النوادر، كرة في وسط الملعب، تمرير الآن، حاول عن طريق بنيامين، مجتبى جهة اليسار، محاولة مستمرة، الهجوم الآن، تبقى الكرة وتبقى المحاولة لمصلحة الكرخ، الكرة العرضية ولكنها مرت إلى الخارج إلى ركلة مرمى. 40 دقيقة مرت، تعادل بهدف مقابل هدف. زوراء تقدم عن طريق مراد محمد في الدقيقة 14، وفريق الكرخ تعادل في الدقيقة 19 عن طريق إيفياني إيزي. نذكر زوراء يلعب ناقص العدد بعد الطرد في الدقيقة 30 للمدافع هارون الزبيدي. ذكر كذلك بأنه صاحب هدف فريق الزوراء مراد ترك المباراة، وتغييرات
بعد الطرد كانت للمدرب حيدر عبيد بإشراك ميثم جبار وكذلك حسين فلاح. كرة لجعفر عبيس، كريست، صهيب، علي قاسم، تنقل كرة تغيير اتجاه اللعب لأنس النوادر. أنس يحاول، هذه ممتازة العرضية ولكنها تبعد إلى خارج أرضية الملعب من مصطفى ناظم إلى ركلة ركنية. الآن هنا المدافع الكابتن، كرة تبعد إلى ضربة ركنية. كل تأكيد ربما الكرخ يستغل النقص العددي لفريق الزوراء. صهيب على التنفيذ، 3 ركنيات للكرخ مقابل ركنية لفريق الزوراء، 4 ركنيات في المباراة. أنس عرضية، إبعاد من ميثم جبار. هنا الضربة الرأسية، كرة وصلت لمحمد شاكر حارس المرمى، كرة للأمام عالية، إبعاد، تعود الكرة. صهيب، تمرير لجعفر، كرة اصطدت تحولت إلى ركلة مرمى لمصلحة فريق الزوراء. شوط أول جيد ما بين الفريقين. كرة لميثم، مامادو، صافرة وخطأ. لاعب يمتاز بطول القامة وقوة جسمانية كذلك. بينما هنا الكابتن، شوط أول جيد بين الفريقين يشهد حالة طرد وكذلك شهد أهداف جميلة، إن كانت للزوراء الهدف الأول وكذلك هدف التعادل، كذلك هدف جميل من إيزي إيفياني إيزي هداف الفريق. وبالتالي هنا الدقائق الأخيرة من زمن الشوط الأول، ننتظر شوط ثاني نتمناه أن يكون أجمل، وعلى ما أعتقد سيكون أجمل ما بين الفريقين. كرة في الوسط، تمرير لأنس النوادر، عمر نوري. مباراة في الشوط الأول توقفت بالعودة للفار فقط عندما كانت حالة الطرد بعد العودة للفار من قبل حكم المباراة يوسف سعيد. هنا الكرة اصطدت وتحولت إلى خارج أرضية الملعب، رمية تماس. حسن خالد، عالي الكرة، تغيير اتجاه اللعب ومسار الكرة. كريست، عودة للخلف، حسن خالد. كرخ الآن بدأ يسيطر أكثر امتلاكا للكرة بعد حالة الطرد التي تعرض لها فريق الزوراء. المدافع هارون الزبيدي. بينما هنا الكرة أنس النوادر ممتاز جدا على الطرف الأيمن لكريست، المحاولة مستمرة وتبقى خطيرة لهدف ثاني عن طريق إيفياني ولكنها مرت. حاول على الطاير أن يلعب الكرة، ضاغط الكرخ وإبعاد عن طريق المدافع إلى خارج أرضية الملعب مصطفى ناظم. حسين فلاح أحد البدلاء. واضح جدا فريق الكرخ يريد استغلال النقص العددي. هنا أنور طرخات إلى ركنية رابعة لفريق الكرخ في المباراة مقابل ركنية واحدة لفريق الزوراء. 3 دقائق الوقت المضاف للشوط الأول. هذا كريست،
ركنية على يسار حارس المرمى علي فيصل. ضربة ركنية تنفذ عالية. حسن عبد الكريم صافرة وخطأ، ركلة حرة مباشرة. هنا حسن عبد الكريم كان قريب من هدف ثاني بعد التنفيذ لركلة حرة مباشرة كانت خطيرة، مرت بجوار القائم الأيسر لحارس المرمى محمد شاكر حارس مرمى فريق الكرخ. كانت واحدة من الكرات الخطيرة لمصلحة فريق الزوراء، وكان ممكن أن يتقدم فيها بهدف ثاني. هنا بنيامين إيفياني إيزي، أنس نوادر طرف الأيمن لعلي قاسم، تمرير الكرة صهيب. شوف امتلاك الكرة واضح جدا لفريق الكرخ، بكل تأكيد هذا يأتي بعد حالة الطرد، تكون أفضلية لفريق الكرخ لامتلاك الكرة، ربما يتقدم بهدف ثاني. والزوراء كذلك مع النقص العددي قادر على أنه يتقدم بهدف ثاني، قادر على أنه يتقدم ويسجل هدف ثاني. مباراة ستكون في الشوط الثاني أعتقد أجمل، وستكون الأهداف حاضرة من خلال الشوط الثاني. تمريرة ولكن تقطع الكرة، وصلت للمنذر العلوي. أنور طرخات، تمرير كريست زوراء، سجاد محمد فاضل، مصطفى ناظر لكلارينس، تمرير الكرة. ومع هذه الكرة تأتي الصافرة من قبل حكم المباراة يوسف سعيد لتعلن عن نهاية الشوط الأول بالتعادل بهدف مقابل هدف لكلا الفريقين. استراحة قصيرة على أمل العودة إن شاء الله مع بداية الشوط الثاني. إلى ذلك الحين إلى اللقاء. علي خليل يقطع الكرة. علي صعبة على علي، صعبة على علي، لكن ببراعة مار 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 مار. برافو علي، خطيرة خطيرة خطيرة. جول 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 جول. محمود أحمد يسجل أول أهداف المباراة بالدقيقة 25 من عمر المباراة. محمود أحمد بعد كرة اجتازه، كنت أظن أن لا يجتازه ولا يستثمرها. علي خليل اللي يتوغل ويهيئ كرة على طبق من ذهب إلى محمود أحمد اللي يسجل ثاني أهدافه هذا الموسم بعد أن سجل في شباك القاسم، يسجل اليوم في شباك نوروز. كرة جميلة يتوغل من خلالها علي خليل. علي خليل ببراعة هيئ كرة حلوة على اللاعب. شوف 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 اجتاز اثنين من اللاعبين، مر علي خليل هيئها إلى محمود. محمود لعبها على العمود البعيد وسجل أول أهداف المباراة. شوف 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 اسيست رائع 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 من علي خليل. علي خليل لمحمود أحمد، ومحمود أحمد على العمود البعيد يحرز أول أهداف المباراة لمصلحة نادي نفط البصرة بالدقيقة 25 من المباراة، ويسجل هدف الشخص الثاني بعد أن سجل في شباك القاسم. شوف كرة ومرت بخطأ دفاعي قاتل من مدافعي نادي نوروز.
كرة اللعيب بالراس خطيرة يخلصها حسام، ومرة أخرى بعد خطرة، جول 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 جول. أسو لعب كرة، وعلي صالح يسجل هدف التعادل بالدقيقة 29 من عمر المباراة. علي صالح يسجل بالدقيقة 29 من عمر المباراة هدف التعادل لفريق نوروز. علي صالح بالدقيقة 29 يسجل هدف الثاني بعد أن سجل في شباك الحدود. كرة من كرة عرضية، شوف الكرة من كرة ثابتة بالرأس ارتدت من حسام، كرة عرضية علي صالح الخالي من الرقابة، شوف من بين المدافعين بشكل مستريح وعلى بعد ياردة واحدة يضع الكرة في شباك حسام مهدي ويسجل هدف التعادل. شوف الكرة ارتدت، هيها كاتوش لعبها وعلي صالح استقبلها إلى داخل الشباك، وهدف التعادل لفريق نوروز بعد أقل من 6 دقائق يعادل نوروز النتيجة. 1-1 الآن، 1-1. مرت على يسار حسين فلاح، شوف علي صالح الخالي من الرقابة يلعب الكرة بسهولة من داخل منطقة الست ياردات، تمركز سليم للاعب علي صالح يدرك من خلال التعادل. عائد إلى مناف، يونس سجاد يحاول التقدم، سجاد داخل منطقة الجزاء خطيرة، ممكن الآن أحمد يحيى يحاول أن يسدد، والمحاولة وهدف الشرطة، جول صمد ديالى كثيرا وجاء الهدف أخيرا، صمد ديالى كثيرا وجاء الهدف أخيرا. يتكرر سيناريو مباراة الزوراء مع الشرطة هذه المرة ديالى، وهدف لمهند علي. أخيرا مهند علي يسجل في مرمى ديالى، هدف للقيثارة الخضراء وفرحة جماهير الشرطة. هدف الآن بعدما صمد ديالى 92 دقيقة أمام محاولات فريق الشرطة وهجوم الشرطة، لكن مهند أخيرا الهداف لفريق الشرطة يسجل هدف في مرمى ديالى ويضع ال3 نقاط لغاية الآن مع الشرطة. مهند علي ميمي هدف السادس والعشرين خلال هذا الموسم. لاحظ الإعادة، لاحظ المحاولة أحمد يحيى وإنقاذ من صديق جمال، لكن في غاية الجمال يسجل مهند علي لفريق الشرطة هدف الانتصار في هذه اللحظات. مهند علي يتابع كرة أحمد يحيى المبعدة من صديق جمال، يكملها في المرمى ويسجل أول أهداف الشرطة في هذا اللقاء. ديالى والصمود أمام محاولات الشرطة، لكن أخيرا مهند علي يسجل ويفرح جماهير الشرطة، ويتوجه لجماهير الشرطة ليعلن عن الأفراح على المدرجات لجماهير الشرطة في هذه المباراة. إذا مهند علي ذهابا وإيابا يسجل في مرمى ديالى، ورابع أهدافه خلال هذا الموسم في مرمى ديالى. عن الخطورة ومصدرها، هو مصدر الخطورة. هنا التمريرة الجميلة، يحاول يونس، جول يونس حمود يكسر الجمود. دقيقة يونس حمود بعد وقت طويل من الانتظار، بعد وقت طويل من الصبر، يسجل هدف للنجف. يونس حمود وتصويبه خدع فيها أمجد رحيم، قاتل على الكرة، حاول مع الكرة وباستماتة دفاعية بالرغم من خضر علي الذي كان ملتصقا بيونس حمود، إلا أن يونس حمود أصر على التسجيل، أصر على فك النحس، أصر على الإفطار. هل يخلص المباراة مندي والكرة الخطيرة، تصويبه، جول. المدفع السنغالي خلاص يقضي على آمال البرتقالي ويسجل هدف ثاني من دومينيك مندي. استلم الكرة من المنتصف، مر وتقدم وصوب، وأمجد رحيم لم ينجح بتصدي لهذه الكرة، لم ينجح بالتعامل الصحيح مع هذه الكرة.
خطأ قاتل من أمجد رحيم يقتل فيها الكهرباء بعد تصويبة قوية من مندي، ومندي يضع النجف، يضع الغزلان بانتصار طال انتظاره من جماهير غزلان البادية. وشاهد الفرحة. أحمد عبد الحسين وبنقله من المدافع جيفرسون باهية يلعبها، هذا التقدم، هذا الجول، هذا الجول، الله يا منتظر عبد الأمير يسجل أول أهداف المباراة هنا بملعب الساحر. تحلق صقور الغربية بأول أهداف المباراة. هتافات الصقور الغربية، حلقت الصقور بهذا التقدم بخطأ نعم ارتكبه الحارس، كان متقدما مهدي هاشم. لا يا مهدي لا، بهذا التقدم كلفت فريقك هدف، كلفت فريقك هدف يا مهدي هاشم. وغلطة الشاطر ملف، وهنا غلطة الحارس تكلف هدف. جميلة لكيسيندا، كيسيندا يبحث كيسيندا العرضية العالية، هدف أول. الله الله الله، السفانة وأول الأهداف سفانة الجنوب. نحن الرياح ونحن البحر والسفن، هكذا يؤكد سفانة الجنوب. وبإمضاء من وبرأسية من؟ سالم أحمد اللي هدد بالبداية، والآن يؤكد تقدم الميناء برأسية جميلة مثالية باغتت حارس المرمى عبد العزيز عمار. 9 وسجل بالدقيقة 9 أيضا. هذه فرصة، هذه خطيرة للميناء. الله، جول للسفانة، هدف ثاني للسفانة. حميد علي هو بالدقيقة 40. شوف تبادل التمريرات، شوف علاء عبد الزهرة اللي قدم تمريرة ذكية على طبق من ذهب، والفينشنج اللي كان موجود، الانهاء رغم انها اصطدت بالحارس عبد العزيز عمار، لكن الكرة كانت مباغتة من بين الأقدام، وبذلك حميد علي يسجل ثاني أهداف الميناء. دخول ممتاز، كرة مباغتة صعبة على الحارس. شوف يحتفل. هنا كرة لكربلاء، هذه فرصة للعميد، هذا مرور جميل، هذا تسديده، وهذا هدف أول. الله، جول جول جول، وعن طريق الهداف. عفوا بالإعادة، هي بدأت من مشتاق طالب وتمريرة عن طريق أوس محمد والدخول والتصدي، لكن عبودي كما يحلو أن يسمونه، عبودي عبد القادر طارق يسجل هدف تقليص النتيجة بهذه الأثناء. تمكن من التصدي للأولى عبد سليم حماد، لكن بالثانية كانت صعبة، وبذلك عبد القادر طارق يسجل هدف أول لكربلاء. فريق مر بظروف وضغوط وتغيير على مستوى المدربين، بدأوا بالقطري السيد وسام رزق، بعد ذلك الأمر تغير بانتداب السيد لؤي صلاح بن النادي السابق، ومن ثم علي عبد الجبار. الله، السهرات الجميلة تبدأ بالحلوى، والحلوى من العماني. تبدأ مباراة اليوم، تبدأ قمة اليوم من أجل كلمة الصقور، من أجل كلمة العريق، تأتي عن طريق من؟ عن طريق الصبحي ولا فوزي؟ من وضعها في الشباك؟ من أسكنها مرمى صالح؟ من سجل الهدف الأول؟ حوار وتوجيهات، مبادرة وهدف وانطلاقة كبيرة تأتي الآن. يبادرون مبكرا، والمخرج لا زال عينه على فوزي في الكرة الأخيرة. لاحظ هنا الذي سجل هو الصبحي وليس عصام. الكرة عالية ورأسية عصام. الصبحي من سجل وليس فوزي، والبداية من العماني، الرأسية من العماني، عرضية إيسايا من نسر نيجيريا إلى ابن السلطنة، إلى من يبدأها بحلوة عمان. يأتي اليوم ويسجل هدف التقدم للقوة الجوية. في وسط الملعب تلعب باتجاه ويليام جيبور، يبحث عن زميل، يبحث عن من يصل. ويليام جيبور الليبيري. الله،
هدف ثاني، هدف تأكيد الانتصار. ويليام جيبور وإن غاب لكن الحضور كبير، وإن لم يسجل لكنه لا يسجل إلا أهداف خارقة للعادة. هدف رائع جدا من ويليام جيبور من صقر العقاب، يسجل اليوم من أجل أن يعود فريق القوة الجوية، من أجل عودة الصقور. جيبور يقول كلمة أيضا، جيبور يسجل أول أهدافه مع الصقور. هنا ويليام مر، هنا ويليام وصل، راح ومصطفى رعد هنا راح مع هبوب الرياح. لاحظ هنا الكرة الأخيرة وصلت عالية باتجاه ويليام جيبور، لوحده مر، سدد كرة في أقصى الزاوية مع القائم. ما بال القائم الذي ساعد القوة الجوية في هدفين. كرة قوية جميلة من القائم الأيسر إلى المرمى، وصلت إلى هدف ثاني، وصلت إلى التأكيد. هنا الهدف، هنا الرائع والجميل والاحتفال الرهيب بالخبرة. سعد الآن يقف من أجل الثالث للصقور. سعد يتقدم على كرة الجول. الله على سكة الموت، يسير الصقر ولا يبالي، تسير القوة ولا تبالي. من قال إن القوة الجوية ضاع، من قال إن القوة الجوية يمر بأيام صعبة، هي عودة الصقور، قد عادت القافلة، قد حلقوا مرة أخرى بالتاريخ والماضي والحاضر. وإن عصفت بهم الرياح فالرياح جزء من هوية هذا النادي. سعد بن علي عبد الجبار، وسعد ينفذ على طريقة الكبار، وفريق التاريخ يعود بثلاثي الآن على استاد التاريخ، وفي جوار قبر سيد التاريخ في بلاد رافدين، بجوار قبر عمو بابا، وأمام أنظار الأسترالي الجديد جراهام أرنولد بالحاضر القريب. سعد يسجل، وكرة تلعب إلى الأمام. ميسوكي، هل هو الرابع يا ميسوكي؟ الله، أسد الكاميرون يضع البصمة على رباعية تاريخية. الآن سير الأسد، عانى سير الأسد. يأتي ميسوكي من بلاد الكاميرون ليسار في بغداد. الكرة من دون أوفسايد، في أوفسايد. عانك على حكم الفار، وحكم الفار سيؤكد بأن الهدف شرعي. ميسوكي وصالح هذه المرة لا مجال، لا محال. رباعية تاريخية، عادت الصقور، عادت إلى ثوبها القديم، ثوب الإبداع والتألق. أنت ترتدي ثوب العريق، أنت تسير برتبة النقيب، وهذا عليك اليوم أن تسجل الأهداف وتظهر في هذا الفريق. هنا الحكاية. يوسف بمواجهة فهد، ركلة الجزاء الآن. يوسف بن سودة يتقدم. الله، هدف لأربيل. هولي وتعادل الكرخ عن طريق إيفياني إيزي في الدقيقة 19 بهدف كذلك جميل. أهداف جميلة كانت في الشوط الأول لكلا الفريقين. هنا على بركة الله بداية الشوط الثاني، صافرة حكم المباراة يوسف سعيد تطلق الآن. نذكر بأنه الزوراء يلعب ناقص العدد منذ الدقيقة 30 من زمن الشوط الأول بعد الطرد لهارون الزبيدي. زوراء أجرى تغييرات بعد الطرد بدخول ميثم جبار وحسين فلاح، وخروج كذلك لأمير ومراد. هنا تغيير إبراهيم توميو كذلك يشارك بديلا لمامادو سورو. هنا إبراهيم توميو هداف الفريق ب8 أهداف مع حسن عبد الكريم، 8 أهداف لكل لاعب. يسعى إبراهيم توميو للوصول للهدف التاسع من خلال هذه المباراة وهذا اللقاء. كرخ
الترتيب السادس عشر ب40 نقطة. الزوراء الترتيب الثاني ب74 نقطة. هناك الشرطة يتقدم على نفط البصرة بهدف عن طريق أحمد يحيى. بهذه النتيجة هناك وهنا الشرطة خلاص يعني يتحدث عن اللقب، ولكن ننتظر الشوط الثاني. وهنا تسديدة كرة باتجاه المرمى، حالة تسلل على حسين فلاح، على اعتبار انه الشرطة اذا ما فاز هناك سيصل للنقطة رقم 83، والزوراء هنا بتعادله يصل للنقطة رقم 75. هذا يعني انه خلاص الدوري يحسم للشرطة، الا اذا الشوط الثاني ربما يكون شوط المتغيرات بكرة القدم في مباراة نفط البصرة والشرطة، وهنا مباراة الكرخ والزوراء. ربما الزوراء يخسر، ربما يتعرض لخسارة، ربما يحقق انتصار، ربما يبقى الحال على ما هو عليه التعادل. وهناك مباراة الشرطة ربما كذلك يكون فيها متغيرات، خسارة الشرطة، تعادل لنفط البصرة، يبقى الشرطة منتصرا. كل هذه الأمور واردة بكرة القدم. لدينا 45 دقيقة أو أقل من ذلك أمام الفريقين. هل تحسم الأمور من خلال هذه الأمسية التي تقام في البصرة في ملعب الفيحاء بالتحديد، وأمسية أخرى هنا تقام في العاصمة الحبيبة بغداد، وبالتحديد في ملعب الساحر أحمد راضي رحمه الله. هجوم للكرخ، كرخ الذي ما غير، لم يغير على مستوى التشكيل. حسن عبد الكريم لإبراهيم توميا أو المنذر العلوي، ولكن كرة مقطوعة عادت لأنس النوادر. أنس بكرة عالية، هذه ممتازة وهذه جميلة، تغيير مسار الكرة إلى جهة اليسار. الهجوم مستمر، بنيامين سدد الكرة ولكنها اصطدت، عادت الآن لمصلحة الزوراء، وصلت لميثم، ميثم جبار، حسين فلاح، كرة لمحمد شاكر، عمر نوري. بداية الشوط الثاني، الدقائق الخمسة الأولى، دقيقة 50 من عمر المباراة. شاهدنا نتائج ومباريات هذه الجولة. بدأت بفوز الحدود على نفط ميسان بهدف مقابل لا شيء، والتعادل النجف وزاخو بدون أهداف. فوز نوروز على فريق كربلاء بهدف للا شيء. بينما هنا الكرخ المحاولة مستمرة، تبعد الكرة ولا زالت في الملعب. حسن عبد الكريم طالت من أمامه، تعود للكرخ للأمام، طالت إلى خارج أرضية الملعب. فريق كربلاء فريق الذي يمتلك ملعب ويمتلك قاعدة جماهيرية كبيرة من فرق المحافظات، الفريق الذي يهبط للدور الممتاز برفقة فريق الحدود. جماهير الكربلائية بحسرة كبيرة بعد هذا الهبوط والوداع لدور نجوم العراق، ليعود ربما الموسم ما بعد القادم لدور نجوم العراق، على اعتبار انه الان هبط للدور الممتاز. فريق نفط البصرة سيلعب مباراة البلاي اوف مع ثالث الدوري الممتاز، بينما ابراهيم توميو يحاول الان لمصلحة الزوراء، هذه خطيرة لهدف ثاني، ولكن محمد شاكر حارس المرمى يتصدى لكرة حسن عبد الكريم اللي اضاع فرصة هدف ثاني.
التمريرة الممتازة من إبراهيم توميو يضرب بها المدافعين. شوف التمريرة، قدم الكرة على طبق من ذهب لحسن عبد الكريم، وحسن عبد الكريم أضاع الكرة، وتصدي ممتاز من قبل حارس المرمى محمد شاكر ليتصدى وينقذ مرماه من كرة خطيرة، من كرة أكيدة كانت لمصلحة الزوراء. يبقى الحال على ما هو عليه، التعادل بهدف مقابل هدف. منذر العلوي، كرة وصلت لأنور كلارينس، تمرير حسن عبد الكريم، إبراهيم توميو تبعد من أمامه إلى خارج أرضية الملعب، إلى رمية تماس. هذا توميو أحد البدلاء الثلاث لفريق الزوراء من خلال هذه المباراة. بينما هنا رمية التماس عن طريق العماني المنذر العلوي، 4 أهداف لهذا اللاعب، قدم مستوى جيد بعد انضمامه وانتقاله لفريق الزوراء. هنا الهجوم، جعفر كرة مقطوعة، كلارينس مرور ممتاز، ميثم جبار. زوراء باقي النتائج طبعا خسارة نادي القاسم أمام فريق ديالى، وديالى الفريق البرتقالي الذي لا يزال يقدم عروضا مميزة بقيادة الزلفاني مدرب الفريق، وكذلك بمجهود كبير وبمساندة كبيرة من قبل جماهير ديالى التي كانت حاضرة في كل مباراة في بغداد وباقي المحافظات. تحية لفريق ديالى، الفريق العائد لدور الأضواء، الفريق الذي تمسك من خلال هذا الموسم بحضوره للموسم القادم لدوري نجوم العراق، وبالتالي كذلك نبارك لجماهيره هذا البقاء، والفريق الذي يواصل نتائج المميزة بعد الفوز على نادي القاسم بهدف مقابل لا شيء. تعادل الكهرباء والنفط بهدف مقابل هدف. خسارة القوة الجوية أمام فريق أربيل بهدفين مقابل هدف واحد. هذه كرة عالية تبعد من أنس النوادر إلى ركلة ركنية. قوة الجوية والحسرة الكبيرة لجماهير القوة الجوية، فريق الأزرق الذي من خلال هذا الموسم حتى شاهدنا في المباراة الأخيرة أمام فريق أربيل عدم لحضور جماهيره، كل تأكيد هي غير راضية عن النتائج. بالنسبة للأزرق فريق القوة الجوية الصقور، الفريق الذي يمتلك من الأسماء، الفريق الذي يمتلك من التاريخ، الفريق الذي يمتلك من القاعدة الجماهيرية الكبيرة، من المحبين، من العشاق. ولكن الأمر اليوم أصبح واضحا جدا بأنه فريق القوة الجوية يمر بظروف صعبة. نتمنى أن تتعدل الأمور ويعود الأزرق إلى وضعه الطبيعي. اي والله، كرة خطيرة لحسن عبد الكريم، حالة تسلل على حسن عبد الكريم. حكم المساعد الثاني مقداد عقيل. هذا حسن عبد الكريم حاول بكرة على الطائر مقصية، ولكن لدينا حالة تسلل. الأولى كانت تسلل على ما أعتقد، حتى المنذر العلوي كان في وضعية تسلل، والثانية كانت في وضعية تسلل حسن عبد الكريم. هذه الفرصة التي أضاعها قوقية وتصدى لها حارس المرمى. بينما هنا فرصة لهدف ثاني، الكرة ضاعت إلى خارج أرضية الملعب. ضاعت كرة بنيامين إلى خارج أرضية الملعب إلى ركلة مرمى. هشام وحيدر وهذا المشجع
الزورائي بهذه الشيبة وبهذا الحضور وعلى المدرجات يساند الزوراء في كل مباراة نشاهده. بينما هنا الكرة لمصلحة حسين فلاح، الزوراء يحاول مرور ممتاز من أمام أنس النوادر، ثاني ضاعت الكرة على إبراهيم توميو، ضيعها توميو، كرة بيساره، سدد الكرة ولكنها مرت إلى خارج أرضية الملعب إلى ركلة مرمى لمصلحة الكهف. شوط ثاني ممتاز، شوف المرور الممتاز، وبعد ذلك تقدم بالكرة ومن ثم إرسال كرة عرضية وبشكل مباشر إبراهيم توميو بيساره سدد الكرة ولكنها مرت إلى الخارج إلى ركلة مرمى، إلى ركلة مرمى. أنس، حالات الأوفسايد 5 حالات في المباراة، 3 على الزوراء وحالتين على فريق الكهف. استلام ممتاز في أقصى اليسار، الكرة العرضية، مجتبى يحاول ضغط على حامل الكرة، حاول أن يمر ميثم جبار أقرب للكرة، إبعاد، اصطدت بإيزي وتحولت إلى ركلة مرمى. هنا إيفياني إيزي صاحب هدف التعادل الجميل من خلال هذه المباراة. هنا المنذر العلوي، إبراهيم توميو، توميو، تمرير كلارينس، سجاد، كرة على الطرف الأيمن لكلارينس، تبقى لمصلحة الزوراء. حسين فلاح يحاول الزوراء ضاغط بالنقص العددي، عودة بالكرة لميثم جبار، أنور، تقطع من عمر نوري، عادت للزوراء، منذر العلوي يعود بالكرة، ميثم، حسين فلاح، منذر العلوي، تمرير الكرة، كرة وصلت لأنور طرخات، العلوي، كلارينس، الزوراء يتناقل الكرة، مصطفى ناظم، حسين فلاح، تنقل للأمام ولكنها طويلة جدا، طالت إلى ركلة مرمى. هنا سجاد محمد فاضل مدافع فريق الزوراء. مباراة جيدة لغاية الآن، فيها هدفين بأمسية جميلة. جولات الأخيرة لدوري نجوم العراق لموسم 2024-2025. مباراة في ملعب الساحر أحمد راضي رحمه الله، ملعب جميل، أرضية الملعب جميلة كذلك. بهذه الأمسية ملعب المباراة استضاف العديد من المباريات، ليست فقط مباريات الكرخ. هنا كرة محاولة على الطائر ولكن تبعد الكرة بتغطية حاضرة من ميثم جبار. تشكر إدارة الكرخ على هكذا ملعب جميل. رمية تماس، سجاد، إبراهيم توميو، كرة مقطوعة له، تمرير، هجوم للكرخ، تغيير اتجاه اللعب لأنس النوادر. أنس يحاول بينه وبين أنور طرخات، محاولة مستمرة، ضغط على حامل الكرة، يضطر إلى العودة إلى الخلف، وصلت لعمر نوري،
شوط ثاني، مباراة مستمرة بهدف مقابل هدف. نتيجة الشوط الأول كرة وصلت لحسن عبد الكريم، 62 دقيقة لعب. هنا تدخل وصافرة وخطأ، ركلة حرة مباشرة، خطأ على كريست. هنا حسن عبد الكريم، كرة ملعوبة لميثم جبار. كذلك من نتائج هذه الجولة سنتحدث عنها، هي مباراة نفط البصرة والشرطة والكرخ والزوراء بعد نهاية هذه المباريات اليوم. بالتأكيد سننتظر نتيجة المباراتين، المباريات التي تقام بذات التوقيت في البصرة وفي بغداد، في الفيحاء وفي ملعب الساحر أحمد راضي رحمه الله. التغييرات القادمة، مصعب جمال وحسين فهم. هنا مصعب، خروج لبنيامين، تغييرات مستمرة لكلا المدربين. هنا الضربة الرأسية، كرة وصلت لمصطفى ناظم للأمام، وصلت لحارس المرمى محمد شاكر. مباريات المتبقية يوم غدا السبت، قرمة هوت في ملعب الرمادي الساعة 7 إن شاء الله. وآخر مباريات هذه الجولة الميناء والطلبة في ملعب الفيحاء في البصرة في الساعة 9:30. مباريات تشاهدونها دائما وأبدا عبر قناة الوطن، قناة الرياضية العراقية. حسين فاهم، علي قاسم، كرة فيها تمرير، كرخ للأمام، كرة طالت إلى رمية تماس، طالت على مصعب. هنا صهيب، رمية تماس من الجهة البعيدة لمصلحة الزوراء. رمية تماس زوراء، ميثر جبار، تمرير الكرة، علي قاسم تعود للكرخ، في عودة إلى الخلف، وصلت لعمر نوري، عمر لأنس، عمر مرة أخرى الكابتن، كرة وصلت فيها تمريرة، علي قاسم للأمام، حسين فاهم، كرخ، المحاولة مستمرة، مصعب حاول إرسال كرة عرضية، تغطية من مصطفى ناظم، تبقى لمصلحة الكرخ، علي قاسم عالية، أنور طرخات بإبعاد الكرة، وصلت للمنذر العلوي، المنذر يحاول من خلال هذه الكرة، وحارس المرمى علي فيصل إبعاد للكرة بالمرة الأولى، وأنور طرخات بالثانية، والثالثة تبقى خطيرة، تعود لميثم جبار بينه وبين كريست، تمرير الكرة، كلارنس، منذر العلوي، كلارنس، تمرير، الهجوم الآن، حسين فلاح لمصلحة
الزوراء، محاولة مستمرة والتمريرة، ولكن التغطية الحاضرة ممتازة من مدافعي فريق الكر. ايزي، ايفياني، كريست، علي قاسم، تمرير الكرة، تنقل حسين فاهم، تمرير، حاول للمرور ولكن تقطع عن طريق سجاد. حسن عبد الكريم باتجاه ابراهيم توميو، تغطية من عمر نوري تترك الى خارج ارضية الملعب الى رمية تماس. هنا ابراهيم توميو 8 اهداف. هنا حسين فاهم، رمية التماس لمصلحة الكر. شرطة في الصدارة 80 نقطة، الزوراء في الترتيب الثاني 74، الثالث فريق زاخو الذي ضمن الترتيب الثالث ب 67 نقطة، الرابع الطلبة ب 57 نقطة، خامس القوة الجوية ب 57 نقطة، والسادس فريق دهوك ب 54 نقطة. ولكن الصراع على الترتيب الرابع ما بين الطلبة والقوة الجوية ودهوك كذلك. الفرق القريبة تتحدث عن المركز السابع، تتحدث عن المركز الثامن، تتحدث عن النفط، تتحدث عن القرمة. قرمة برافو، أول موسم، أول ظهور بدوري نجوم العراق، ولكن الظهور ممتاز جدا، الظهور ممتاز جدا. بينما هنا التسديدة مرت إلى خارج أرضية الملعب. حلوة للصقور الغربية. القرمة الذي قدم أفضل ما لديه وبموسم استثنائي، يعتبر على اعتبار أنه المرة الأولى يظهر فيها في دوري نجوم العراق. خروج لحسن عبد الكريم ودخول لعزيز شتاوي. 3 أهداف لشتاوي، يشارك الآن. التغيير الرابع للمدرب حيدر عبيد. ركلة مرمى الآن، علي فيصل، كرة وصلت بعد ذلك إيفياني إيزي، تقطع عن الكرة أنور طرخات. إبراهيم توميو، استخلاص ممتاز للكرة، صافرة وخطأ، ركلة حرة مباشرة. علي قاسم بطاقة صفراء. بطاقة صفراء لعلي قاسم، تدخل، وبالتالي حكم المباراة يحتسب الخطأ ويحتسب مع الخطأ وجود بطاقة صفراء. هذه كرة صهيب وسجاد محمد فاضل. حيدر عبيد وهشام محمد. بالسلامة لإبراهيم توميو. الموسم الماضي المرحلة الأولى التعادل بهدف مقابل هدف، والمرحلة الثانية فوز الزوراء ب3 أهداف مقابل لا شيء. هذه جماهير الزوراء على المدرجات حاضرة، تناظر، تساند، مؤازرة للفريق وتنتظر. جماهير التي دائما تتساءل متى يعود الزوراء، طول الغيبة على منصات التتويج. فريق نعم ب14 لقب دوري، ولكنه يغيب عن منصات التتويج على مستوى الدوري للمواسم الأخيرة
وبالتالي جماهير تتساءل متى يعود النوارس، متى عودة الزعيم إلى منصات التتويج. هو متمسكا بهذا الموسم، بصيص من الأمل وإن كان قليل جدا، على اعتبار أنه الشرطة أقرب لغاية الآن، والشرطة إذا ما فعلها بكل تأكيد يعني سيكون اللقب الرابع على التوالي، وسيكون أول فريق في دورينا يحصل على لقب الدوري ل4 مرات متتالية. كرة فيها تمريرة، هجوم الآن كلارينس، صافرة ولدينا خطأ. فريق الكرخ طبعا هو قادم من خسارة أمام فريق الديالة بهدفين مقابل لا شيء. فريق الكرخ آخر تحدث عن 9 مباريات. هنا التغيير، خروج لعلي قاسم ودخول لأحمد صلاح. آخر 9 مباريات لم يحقق فيها الانتصار فريق الكرخ. آخر فوز جولة 26 على النجف بهدف مقابل لا شيء عن طريق اللاعب إيفياني إيزي، وثم كانت نتائجه خسائر من الحدود بهدفين مقابل هدف واحد، من الطلبة 4-1، من الشرطة 1-0، من القرمة 1-0، من الديالة 2-0، وتعادلات أمام نادي القاسم بهدف مقابل هدف، ونوروز بهدفين لكل فريق، والنفط والميناء بهدف مقابل هدف. هذا يعني أنه فريق الكرخ آخر 9 مباريات 5 خسائر و4 تعادلات. اليوم كذلك لغاية الآن هو متعادلا أمام الزوراء بهدف مقابل هدف. مباريات المتبقية لفريق الكرخ، جولة القادمة في الجولة 37 يواجه أربيل في أربيل في الجولة 37 ما قبل الأخيرة، والجولة الأخيرة سيلعب في بغداد يستضيف فريق دهوك في الجولة 38. هنا كرة وهنا فرصة وهنا محاولة تبقى خطيرة لمصلحة الكرخ. الكرة عالية مرت من الجميع إلى خارج أرضية الملعب. هو فعل الصعب، تقدم بالكرة وانطلق فيها بالسلامة لأنس النوادر. سقوط على أرضية الملعب. هنا الكرة التي كانت عن طريق مصعب جمال، تقدم فيها وأرسل الكرة العرضية، كانت بعيدة، مرت إلى ركلة مرمى. بالسلامة لأنس النوادر، يتعرض إلى إصابة لاعب قدم مجهود في الطرف الأيمن لفريق الكرخ. هنا التمرير، عزيز شتاوي، كرة مرت، تمرير مصطفى ناظم، كرة فيها صافرة وفيها خطأ، ركلة حرة مباشرة على إبراهيم توميو. 75 دقيقة، 15 دقيقة الوقت المتبقي لنهاية المباراة، والمباراة لا زالت بالتعادل بهدف مقابل هدف. هذا لاعب من اللاعبين الذين سجلوا في هذه المباراة وهو هدف التعادل، إيفياني إيزي، في الدقيقة 19
من زمن الشوط الأول، ولكن من قبله سجل لاعب الذي ترك المباراة مراد محمد في الدقيقة 14 هدف التقدم لمصلحة فريق الزوراء. نتيجة لم تتغير، النتيجة هي التي كانت حاضرة في الشوط الأول. الشوط الثاني لم يسجل لا الكرخ ولا الزوراء، ونذكر بأنه الزوراء يلعب ناقص العدد بعد الطرد لهارون الزبيدي في الدقيقة 30 من زمن الشوط الأول. علي صادق اللاعب السابق لفريق الزوراء يتهيأ للاشتراك مع فريق الكرخ كتغيير قادم للمدرب أحمد عبد الجبار. كرة فيها عودة، عمر نوري، تمرير حسن خالد، كريست، تمرير لصهيب، عودة لعمر، أمامية الكرة، خطأ لمصلحة الزوراء، ضربة حرة مباشرة، الكرة تنفذ، وصلت لميثم جبار، مصطفى ناظم. مباريات المتبقية للزوراء جولة 37 أمام الميناء. يستضيف الميناء والجولة 38 يواجه النفط. مباراتين في بغداد. مباريات المتبقية للزوراء الجولة 37 والجولة 38. بينما الكرة وصلت لإيفياني إيزي، تمرير كريست يحاول أن يتقدم، بعد ذلك التمرير لحسين فهم، حسين مرر لمصلحة الكرخ، وهنا التسديدة ولكنها مرت إلى الخارج إلى ركلة مرمى. أحمد صلاح، تسديدة مرت إلى ركلة مرمى. جاسم محمد وكذلك علي صادق. تغييرات لأحمد عبد الجبار، تغييرات لفريق الكرخ، تغييران دفعة واحدة وصولا تقريبا لآخر 10 دقائق من عمر المباراة. مع التغييرات لم تتغير نتيجة المباراة في الشوط الثاني. عزيز شتاوي تبعد من عمر نوري إلى تماس، كان واضح جاسم محمد أحد البدلاء. كلارينس تقدم من الأول، بعد ذلك التمرير لعزيز شتاوي، التغطية حاضرة من عمر نوري. هنا عزيز كذلك هو أحد البدلاء. ميثم جبار، تبادل الكرات مع كلارينس، كرة العرضية أمامية، إبعاد فيها، تبقى المحاولة. عزيز يحاول داخل منطقة الجزاء ولكن الكرة تبعد وتغطية حاضرة أقرب لصهيب رعد. جاسم، أنور، أحمد صلاح، كرخ، محاولة مستمرة جهة اليسار، تمرير الكرة، أحمد صلاح لحسين فاهم، تمرير، كرة فيها محاولة للمرور من الأول والثاني والتمرير داخل منطقة الجزاء ولكنها طالت إلى الخارج إلى ركلة مرمى. هنا أحمد صلاح، كرة إلى ركلة مرمى،
الكل يعلم بأنه الزوراء قادم من خسارة أمام نادي القاسم بهدفين مقابل هدف واحد في الجولة 35 الجولة الماضية. الزوراء قبل مباراته الأخيرة أمام نادي القاسم لم يخسر في 8 جولات. يعني مباراته الماضية التي خسرها أمام نادي القاسم من قبلها 8 مباريات هو لم يخسر، بينما هنا المحاولة والصافرة والخطأ على مصعب جمال في ال8 مباريات وال8 جولات بعد آخر خسارة كانت أمام دهوك 2-1. بعدها 8 جولات لم يخسر. يعني آخر خسارة كانت في الجولة 26. حقق انتصارات على الجوية بعدها والقرمة والشرطة ونفط البصرة وديالة ونفط ميسان والحدود، وتعادل أمام زاخو بدون أهداف. ومن ثم تأتي الخسارة أمام نادي القاسم بهدفين مقابل هدف واحد. كاظم رعد التغيير القادم لفريق الزوراء. هنا كريست صافرة ولدينا خطأ. أنور يغادر وكاظم رعد يشارك. ثلاثة أهداف لكاظم رعد، وأنور طرخات الذي غادر لديه هدف هذا الموسم. مدافع بمدافع، تغيير للمدرب حيدر عبيد. الكرة لمصلحة الكر خطيرة ولكنها مرت على ايزي، مرت إلى الخارج. الشرطة هناك يتقدم بهدفين مقابل هدف واحد على نفط البصرة. أحمد يحيى ومهند علي ميمي، والهدف الوحيد لفريق نفط البصرة في تلك المباراة التي تقام بذات التوقيت عن طريق حسن داخل. بهذا الوضع فوز الشرطة هناك وتعادل الزوراء هنا. الشرطة بطلا لهذا الموسم وللمرة الرابعة على التوالي، إلا إذا تغيرت الأمور. ننتظر ونتابع، على اعتبار أن الشرطة إذا انتهت مباراته هناك بفوز على نفط البصرة سيصل للنقطة رقم 83، والزوراء بتعادله هنا سيصل للنقطة رقم 75، وباقي جولتين فقط. يعني خلاص الأمور حسمت، إلا إذا تغير واقع المباراتين هناك وهنا. ننتظر ونتابع. هنا الكرة لمصلحة فريق الكرخ، تمرير الكرة، ابعاد من مصطفى ناظم، سجاد، كريست، تمرير، ايزي، ابعاد، تبقى الكرة، تغيير الى جهة اليسار،
محاولة خطيرة، جول ثاني، جول ثاني للكناري. سجل الكرخ، تقدم الكرخ بهدف ثاني عن طريق مصعب جمال. سجل الثاني في وقت قاتل في الدقيقة 87. يتقدم الكناري، يتقدم الكرخ بهدف ثاني وبتسديدة جميلة. الكرة داخل الشباك، شوف الاستلام وشوف التقدم وشوف المرور وشوف التسديد. الكرة على يسار حارس المرمى علي فيصل ليتمكن الكرخ، ليتمكن الكناري من إضافة هدف ثاني. قوية جدا، قوية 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 إلى داخل الشباك ليتقدم بهدف ثاني. هدف في وقت قاتل، هدف في الدقائق الأخيرة يتقدم من خلاله الكرخ. ربما تأتي الخسارة لفريق الزوراء، وبالتالي الكرخ ربما من خلال هذا اللقاء ومن خلال هذه المباراة تتحدث عن مبارياته، تتحدث عن مبارياته وتتحدث عن انتصاراته. ربما يصل للانتصار 11 من خلال هذا اللقاء. هدفين مقابل هدف واحد. حسين فلاح، هجوم الآن. جعفر لأحمد صلاح، لجعفر، تمرير الكرة داخل منطقة الجزاء، ابعاد من مدافعي الزوراء. وصلت لعلي صادق. بدأت جماهير الزوراء تغادر المدرجات. هنا المحاولة، علي صادق، تمرير. هل ينهي اللقاء الكرخ؟ ينهي آمال الزوراء بالعودة بهدف التعادل؟ هل يفعلها فريق الكرخ من خلال هذه المباراة وهذا اللقاء؟ هنا التمرير، جاسم محمد، علي صادق، كرة لأحمد صلاح، تمرير بعد ذلك، جاسم، عودة بالكرة إلى الخلف، أمامية الكرة، تمرير الآن، كاظم رعد، كاظم بمرور بمحاولة تقطع من إيفياني. الثواني الأخيرة من عمر المباراة عدا الوقت المضاف. الزوراء لغاية الآن يتعرض للخسارة السادسة. وفريق الكرخ لغاية الآن يحقق الانتصار 11. الفريق الذي تعادل كذلك في 10 مباريات وخسر 15 مباراة، ولكن الزوراء فاز ب 22 مباراة وتعادل في 8 مباريات وخسر 5 مباريات. لغاية الآن الخسارة السادسة يتعرض لها فريق الزوراء. جاسم، 5 دقائق الوقت المضاف. ميثم لمصطفى ناظم، كرة فيها عودة مرة أخرى، محاولة مستمرة.
هجوم كرخ يحاول أن يسجل هدف ثالث والتسديدة ولكنها مرت إلى الخارج إلى ركلة مرمى. هناك الشرطة يتقدم بهدف ثالث. خلاص الأمور للشرطة، الأمور للشرطة واضحة جدا، وبالتالي قريب جدا من اللقب الرابع على التوالي. زوراء خلاص الأمور انتهت بالنسبة للزعيم، الأمور انتهت بالنسبة للنوارس للمنافسة على لقب هذا الموسم، وبحسرة جماهيره وبنظرات جماهيره وبألم كبير لدى هذه الجماهير، والنظرات التي تتحدث ولا تحتاج إلى تعليق ولا تحتاج إلى حديث كثير. الزوراء، النوارس، الزعيم، خلاص الأمور المنافسة على اللقب انتهت اليوم، انتهت الحكاية بالنسبة للمدرسة بهذا الهدف القاتل في الوقت القاتل بالنسبة لفريق الكرخ في مرمى الزوراء. أنهى الأمور مصعب جمال، المدرب حيدر عبيد، وهذا المشجع اللي صافن وخلي ايده على راسه بنظرات وبحسرات. هنا الجماهير تتألم، نظرات واضحة، نظرات لا تحتاج إلى تعليق، في ألم واضح وفي حسرة كبيرة لدى جماهير الزوراء. بالنسبة للجماهير كانت المنافسة حتى الجولات الأخيرة، حتى الرمق الأخير، ولكن هذا حال كرة القدم، هذا حال كرة القدم يا زعيم، هذا حال كرة القدم يا نوارس يا المدرسة. اي والله شوف هذه النظرات واضحة جدا. بالمقابل الفرح، كل الفرح لجماهير الشرطة، جمهور الأخضر، جمهور الشرطاوي فرح جدا بلقب رابع. مبروك لجماهير الشرطة، موسم طويل استحق بأن يكون بطلا كذلك. نبارك لهم اللقب الرابع على التوالي، وهارد لك للزوراء، هارد لك لفرق القوة الجوية، الطلبة، الفرق الأخرى التي كانت تريد أن تنافس على لقب هذا الموسم. ولكن هذه كرة القدم وهذا حال كرة القدم. كرة وصلت لميثم، حسين فلاح، ضربة حرة مباشرة. الكرة التي كان فيها خطأ عزيز شتاوي بكرة عالية داخل منطقة الجزاء، محاولة مستمرة. إيفياني، هجوم للكرخ، هذه اللقطة الأخيرة، الكرة الأخيرة، الفرصة الأخيرة، الفرصة الأخيرة والتسديدة الأخيرة مرت إلى خارج أرضية الملعب إلى ركلة مرمى أحمد صلاح. الكرة الماضية التسديدة مرت على العارضة إلى خارج أرضية الملعب إلى ركلة مرمى. منذر العلوي، حالة تسلل. إذن هنا الصافرة تأتي من قبل حكم المباراة يوسف سعيد لتعلن عن نهاية المباراة بفوز فريق الكرخ بهدفين
مقابل هدف واحد لفريق الزوراء. مبروك للكرخ الكناري وهاردك لفريق الزوراء النوارس. كنت معكم معلقا للمباراة علي الشمري، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.